تمام، مترونوم نصوري. ثواني ثواني حبيبي. براحتك. التراكات اللي فاتت، هذا الدرامز، هذا ايقاع قديم، هذا صلوات. شوف اكو هذا لا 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 لا، هذا مثل bass guitar، bass guitar نصوري، اريد. يلا نصور مترونوم، عبد السلام مترونوم. أربعة مترونوم، بعدين أربعة roll ويدخل. بس خل اسمع، خل اسمع، يلا. لا خلينا نشوف، خل اسمعها، خل اسمعها مرة. مو اني شو مسوي؟ بعدني ما مأدت، تفتهمني؟ فلازم تدخل هنا، يدخل أربعة بار، يلا يدخل الايقاع. يعني هسه هذا بار أربعة مترونوم، أربعة بار، يلا تدخل. باري. اي يعني اكو بار تتركه، يلا وراه، يا خاف تسوي يعني هذا بار. باري. okay، roll، اضرب roll هاي الأربعة. بكيفك، بعد احلى. طب. يلا. تبنينا شغله. لا تقول لي من تريد S، قول لي بفلان مكان هذا سوي لي S حتى اعرف. تعال طينا طينا. انت قول لي لهنا copy، يعني قول لي لهنا ال copy. ايهاب الخياط يتامل، يتامل. بيتأمل اللحم. مفتوح. لا قبل انت خذ لي كم واحد مكانين بس وخلاص، انا اطبع. هنا يلا روح. يعني بار أربعة مترونوم، بعدين درامز يدخل ورا الدرامز أربعة. عادي عادي، خذ راحتك. لا توقف. 4 1 2 3 4. بعد تاتش ماله. اعيده هذا. ايه نفس. سوي بار. بار. ايه. لا ما عندي، هذا كله ما عندي مرجع. روح كمل. تذكرت هذا كله ما عندي مرجع. هذا الآلات. خلينا نستفاد من هذا، يعني نسوي يعني اكو شوية بيها. عرفت الاماكن. هسه ذب لي الف تراك حتى اسجل اخوه. ها؟ هواي. لا لا. نص اول اثنين. شو تسوي؟ 6 dB. بس 4 dB. طب اسمع اسمع. حاول ال equalizer على هذا الواقع. هذا على من البار لا. شفاف عريض. اكو هذا. علي شوي، علي محمد شوي، علي. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر غير وتحضنه، واكتب لي بأوراق الشجر انت اللي قلتها كلمة حبيبي بالواش وشققتها. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر غير وتحضنه، واكتب لي بأوراق الشجر انت اللي قلتها كلمة حبيبي بالواش وشققتها. اللي سجلته خلي لي هنا بال left. يعني شغل اللي كلها بواحد. هذا راح نسجله بال right. تمام. والله هسه خلينا نسمع. شو شققتها. مالته. نفس الاولانيات الاولانيات نصيب. يلا سجل راسا من البدايه. يلا. من ال track. من ال track. حتى تذكر قبل عيد لي إياه. انت قلت حماد عيد لي إياه. اريد شوي تعلي لي اللي قبله، القبل اللي سجلته علي لي اياه. نصيهم نفس النص. هسه شنو راح يجي ال level ترجع على الفوقات نفسه. شيل الحمر من عندك. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا كلمة حبيبي بالورق شو شققتها. سمعني ال right. بارا. شو شققتها. نفس المكان. ايه روح. شو شققتها. انظر. سوي عندك. شو شققتها. يلا سوي شلون. نفسه من البداية. اي ارجع شوي. نرجع شوي. يعني منا نفس المكان. والله اريد اسمع شغله قبل ما اسجل هذا المكان الاخير. اريد اسمع. اشيله هذا. لا، سمعك. قلنا اكبر، خليه يسمعك ايش قايل هو. يلا عيد شوي، اطلع عمرك. شوي ارجع البار اللي ورا وسجل. تذكر قبل. بعدين نرجع. ما أعرف شو أكتب. بار واحد، بار اثنين. متلقي. هسه هذا راح تسحبون. هسه خليجي هو. هسه شوف شنو هذا. على كيفك، واضح واضح. هاي ها. اريد نسويها خليجي. نصرت. شوي بيها روح تليفونك عراقية. دق. تمام، نسوي بيها روح عراقية، يعني هاي نريد نسوي مو خليجي بحت، خليجي وبيها روح عراقية من الجنوب شوية. هذا تحمل. تمام. حملت. هسه دا حمي. حلو. اوبي. هلا مروات. sorry، هلا. يلا شيل لك فد شيء وسوي وياه ميقات. بس هسه. نورنا ايهاب. هاي فدوى روحك حياتي، نور نوركم، انا فرحان بشوفتكم. فدوى قلبك. والله. فتنا. وصلت القلب، هذا من الناس القريبين على القلب. بدينا سوا، كبرنا سوا، طلعنا للناس سوا. كبرنا سوا، بدينا سوا. والله كبرنا سوا وبدينا سوا وطلعنا للناس سوا. يلا هسه بياي راح تعزف. هسه انا يعني احمل، شوف حسن، هسه راح ابلش هاي وهاي ورا هذين عندي اثنين. يعني فوق هذا الحر صوبه همين. اي ماكو ذني جلد، لانه هذا جلد لازم صوبه. لازم صوبه صح. لازم. ابوك يشوفك بالله. ليش؟ ابوك يشوفك. خذ ابوك يشوفك بالله تدخن محمد. طب الجقارة عمود. وقلت له يجي حسون، قال لي هذا حسون. ليش تدخن حبيبي؟ مو زين على صحتك. ابو محمد اذا تتابعنا. ودخل رفيع عمو. حسوني. اهلا دكتور رواد. والله اسناني كانت توجعني. علي جبار منورنا. الغالي انت حسون، حياتي لك والمتابعين. دور قلبك. تفيد النظارة. نفس الغواش نفس علي جبار ديك تقول لك دزيت لك حواله وصلت لو بعد الحواله. انا قاعد ادز حواله رجعني ورا. فولت بالمكاتب. لا لكم ما حد يعرف حسوني بقلبه ايش قد طيب. فدوى قلبك رودي. والله حبيبي. انت شنو ببالك يعني تريد كم ترى هي الخلطة بعد يراد لها اثنين باثنين. بعد اثنين باثنين ويا ذنيك، بس راح تسمع شيء موجود. شيء وايد وايد حلو. لازم شوية صح. مو هي تعرف. ليش مو من الديوانية؟ من جايب رجل من الكوت؟ نورنا استاذ رواد. استاذ برهم منور. حبيبي استاذ علي جبار. نورك. تلستر. استاذ كبير. انا جدو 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 خابرته قلت له بابا، قال بابا خديمه صحيح جدو. قلت له ها جدو. هم دا يقولوا لك استاذ علي جبار الحواله وصلت لو بعدها. والله بعد ماكو، انا قاعد ادز دزوا اساميكم، دز حوالات. دز اسمي حسون يكتب رواد، خلي دز لي حواله. دزيت لك حواله. هذا بيت السيجارة تخاف؟ استاذ هاي السلم بتخلص بسرعة. ايه. واكتب لي بوراق الشجر انت قلتها كلمة حبيبي من وراك وشقاقتها. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر غير وتحضنها. شو اسوي شو اسوي؟ واكتب لي بوراق الشجر انت قلتها كلمة حبيبي من وراك وشقاقتها. نصي. خليهم. من خليها. والله سمعني. تسوي ما شوف. سوي silent. ها؟ سوي silent. نصرت. ها. اريد هذا شوية نصي، هذا شوية نصي، وصلت؟ هذا شوية عجيب. الحديد بس لا. بنفس الفاتح. شوية بعد نصي. نصي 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 نصي. احسنت. هاي توحدهم هيك، ذاك صفرة صفرة. والله. بس دقيقة والله. ما ادري. صمت. شو اسمه هذا؟ شو اسمه الاحمر؟ تذكر قبل انت قلت. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا توعدني ما تروح البشر غير وتحضنه، واكتب لي بأوراق الشجر انت لقيتها كلمة حبيبي بالورات وشقاقتها. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر غير وتحضنه، واكتب لي بأوراق الشجر انت لقيتها كلمة حبيبي والله ارجع لهذا، قال غير. ارجع ارجع. شوية. وين قفلنا الدم؟ نلعبها جو الجنوبي، قلنا الجنوبي او الرمبه. ايه جنوبي من هنا. يلا اي من هذا. تذكر قبل لا تدخل قبل. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر غير وتحضنه. اللعبة مقسوم حلو يطلع. يعني اخاف اسمعها انت. ملفوف ملفوف. هاي جبار. ايوب حلو. تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح. هذا حلو يطلع موكل. لا تبا تبا تبا. تذكر قبل انت قلت لما اسمع اسمع روح شيل هذا. تذكر قبل انت قلت. تبا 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 تا تبا تبا تا. غير. تذكر قبل انت قلت. انظف انظف. لا بس احكي وياك. تبا تبا با. طيب. تذكر قبل انت قلت لما. نرجع للاول، نفس التفعيله الاولى، مو لو نغير. هي هاي، ما سمعت هي هاي. هاي التفعيله الاولى. وين رايحات؟ الايقاع وين رايح؟ سمع بس اسمع من داخل باب. لا حبيبي بعد. دقيقة نصور شوي بس احمي. بس سمعني. لما قاعدنا شو شقاقت قبل انت قلت لما قاعدنا وعدني ما تروح البشر غير حضنك واكتب لي بواق الشجر انت لقيت كلمة حبيبي بالو. احلى. شوف هاي منها فايد بي وسوي حتى عالجه. بعد وردهم بعد. هذول كلهم دمات وين هي بروح بدون. شغل. قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر غير حضنك واكتب لي بواق الشجر انت لقيتها كلمة حبيبي بالورق وشقاقتها تذكر قبل انت قلت لما قعدنا. بس هذا ما اريده. ما تدخل؟ تريد اطبع لك هذا؟ ولا لو؟ لا خل كمل. نشوف ذني، خليني الاساسات ذني خليني من البدايه للنهايه يعني. يلا. انت لقيتها كلمة حبيبي بالورق وشقاقتها تذكر قبل انت قلت. جاهز؟ يلا كمل. قريب قول له بار. بار. وشقاقت تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر غير حضنك واكتب لي بوراق الشجر انت لقيتها كلمة حبيبي بالورق شو شقاقتها. قريب بار. محمد لازم تسمعني ذنيش، هي خلطه، يعني خلطه اذا ما اسمع خواتهن ما اقدر ابني عليهم. انا هسه اسمع سنين ودا اسمع شو اسوي؟ لازم اسمع بالقوه دا اسمع ذنيش. عليهم فوق. عليه بعد عليه. هذا عليه. كافي. اوكي. علي لذني الاثنين. علي اي ذني علي. روح. يلا نفس المكان. لا. ما تاخذه طايح؟ اه. زين بس تسمعك الاساس ماله. يلا. تمام يلا. زين اذا سويناه كراتشي كراتشي يضرب ياكل. اسمع والله هيك خفيف، اسمع. لا بس اسمع. نبقى عليه يخربط. يلا حياتي. شوف حمادة، هاي البارين الاخيرات سك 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 لازم نقولهم، يعني ارجع لي شوف بارين اللي ورا قبل الدم الاخير قبله سجل لي قبل، ارجع ثلاث بارات، بار عوفه وبار يسجل. دقيقة. تعال. يلا. صحيح 100%. يلا سناخذ اخوه. نصور، السمع هنا هواي حلو، يعني دا اسمع هواي متونس بالسمع، وانا هاي هذني نوعية المايكات اني كلش احب اسجل بيهن ايقاعات هذني، لان يعطني quality حلو، يعطني يعني شلون صوت الآلة الحقيقي. ومو بس هذا، دا اسمع يعني ال HD، دا اسمع HD يعني نقاوه، دا اسمع quality كلش حلو. هواي عاجبني السحب، هواي عاجبني السمع يخبل، وهذا كلش يهمني الموضوع. انا يعني اعزف هسه ماني مرتاح، تدري، لا متوتر ولا مشنج ولا دا تعب اذني حتى اركز هيجي، فكلش حلوة يعني. اي حمادة بطل. هسه ان شاء الله شوي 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 راح اشلع قلبك اني، عصرك بعدين وراها تطلع نتيجة حلوة ان شاء الله. ان شاء الله. يلا ابويا. هسه اخوه. اي يا الله. يمكن حبك دمي وراح يتعود. لازم نشوف. جيب يا حياتي. شكرا. Thank you. ابو الحكم. حبيبي برهوم الظهر. شو الاخبار؟ شو الاخبار؟ الله يخليك. ما تصير شلون range مال لاعب واحد يكفي، خاصة اذا سحب هيك حلو. عم تكمل هسه، بس تكمل هسه الصوت ما يناسب على الكهرباء عندك مو زين، يعني عالية يكمل بسرعة. 6 4 4 3 صح؟ بس اقول لك مثلا شنو؟ يبقى بغداد هي الانفلاق، هي الانفلاق عمي والله. دعتي تبقى هي يعني القنابل منها تطلع والله العظيم. زين تذكر قبل انت قلت لما قعدنا وعدني ما تروح البشر. مشكور يا دكتور حمادي. وين الصوت؟ حبيبي نكمل هذا ال take، ناخذ break، نتغدى ونرجع. بس الشيء هذا القهوة وراها. هسه نشوفهم الغدا. الايقاعات بالغداء. اي. بس خذ هذا ال roll، check check check، هذا رجع لي بار لي ورا شوي. سوي انت، سوي دقري. لا افتح تسجيل قبل. ايه رجع. يعني دم دم check. رجع بار، رجع بار. بار وسجل يعني. نفس المكان، نفس المكان. يلا بار. شو؟ يا سمع الهيا. بس توب توبا تا توبا توبا تا اسمع. تاك تاك تاك. محمد محمد شوي هرج. يلا عيد. من روح. يلا. يلا. مرة؟ بار. ارجع كم. نرجع شوي. سمع لي سمع لي ال take القديم. ورا الاس. سمعناه هو هذا اول اثنين. شيل هذا؟ اي شيء مسمع. سمعناه شلون بس خواته قبل فوق سمعنا واحد. واحد بهم؟ سمعناها اثنيناتهم واحد. يلا. دوم تقتلنا. هاي السكات اخر شيء. شك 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 شك. تلعب يا بطل. يلا خلينا ناخذ break. والله خلينا نسمع من هنا. روح يلا هاي روح توكل روح بس اجيك وانا بس اسمع يلا. هسه هنا هسه بالتركات اللي وراها راح يبدي يعرج هاي مال طاير تشك دق دق تشك. يلا اشغل حمادة. يلا نشوف. شلون take هذا؟ شلون take الخاطر الله؟ شلون؟ هذا شوف. يما تسوي بيها علاوي علاوي. هلا مجيد. تعال تعال خلينا نتغدى. شكلت؟ يردون يشوفون الغداء. لازم. وين الغداء يردون يشوفوه هيك هاي؟ شنو هذا؟ هذا شنو؟ من وين تقدر؟ فاروق افتح هذا. افتح ذاك رواق. هاي الشنة مالتنا؟ شنتنا تسوي سلاطة حلوة. ها؟ والله ما ادري. حبيبي حسوني. هلا. شنو؟ هذا قيمة استاذ. هاي شنو؟ تبسي هذا. هذا الجزء الثاني. هذا الجزء الثاني. هاي الجزء الاول ذاكي. زين. داخل تبسي؟ هاي صمون استاذ 3000. هاي ب 3000. ابو يوسف يقول لكم بخمسة. ولا عندي زي. انت قلت تطلع قول. يلا نتغدى ونرجع لكم.